اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله العليم العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. اللهم إنا أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة عن كل اسم والغنيمة عن كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا فسادا إلا أصلحته ولا مريضا إلا شافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا عدوا ظالما إلا أهلكته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اهلك أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا فلسطينيين. اللهم انصر إخواننا كشميريين. اللهم انصرنا. اللهم انصرنا فانصرنا فانصرنا يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.